السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم تحلة أيمانكم والله مولاكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به فلما نبأت به وأظهره الله وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض بعضه وعرض عن بعض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. عليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه رواكو لمبا करना है وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات قاني बोलना ता बोलना تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا
سيبات وأبكارا يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم قوا أنفسكم وأهليكم وأهليكم نارا وقودها الناس نارا وقودها الناس والحجارة عليها والحجارة عليها والحجارة عليها والحجارة عليها ملائكة ملائكة غلاظ شداد لا غلاظ شداد لا يعصون الله شداد لا يعصون الله ما أمرهم ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم لا تعتذروا اليوم تعتذروا اليوم تعتذروا اليوم إنما تجزون إنما تجزون ما كنتم تعملون ما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبوا إلى الله توبة نصوحا توبة نصوحا عسى ربكم عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير ضرب الله مثلا للذين كفروا
كفروا امرأة نوح نوح وامرأة لوط وامرأة لوط كانتا تحت كانتا تحت عبدين عبدين من عبادنا من عبادنا صالحين صالحين فخانتاهما فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحسنت فرجها فنفخنا فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين माशाल्लाह हमारी सूरत तहरीमी मुकम्मल हो गई। कल इंशाअल्लाह हमने सूरत तलाक शुरू करनी है। अल्लाह हाफिज़।